أسرة على قدها مشات، أسرة على قدها غرقات. الاب، الام، الابن، الابنه، وواحد الجار. ودخلنا عليكم بالله دابا، واش هذا حدث طبيعي؟ دخلنا عليكم بالله دابا، هاد الصهاريج هادو واش زعما ماشي مستحب ومزيان وضروري كاع؟ اقول ضروري انه نفرضوا عليهم واحد الشروط ديال السلامه، لانه ما يمكنش انه خمسة الناس طاحوا في هاد الصهريج ما لقاوش حتى فاش يشدوا، ما لقاو لا سلوم لا حبل لا chambre à air لا حتى حاجه. لا يعقل، راه ولينا تنفقدوا في هاد البلاد الناس، الارواح تيمشيو بواحد الطريقة دي ساذجة بزاف. حتى الوقاية ما عندناش. راه الناس تقول لك الوقاية خير من العلاج. حتى انه يكون حابل، حتى على حسب الرواية اللي كتروج كيبان لك بانه حنا صراحة غاديين بواحد العشوائية كبيره، وباللي اللي بغى يدير شي حاجة في هذه البلاد كيديرها، ما كاين لا شروط السلامه، ما كنفكروش في المواطن، ما كنفقهوش المواطن، ما كنوعيوش المواطن. راه المشكل هو ان بحال هذا الصهريج هذا قال لك مثلا بانه راه داير به واحد السياج، واحد ال grillage داير به وفيه الساروت، ولكن ماذا لو حدث انه شي واحد طاح مثلا، شي واحد كبير؟ نقولوا بان داك السياج مثلا تيمنع الاطفال، ولكن راه حتى انسان رشيد، حتى عامل مثلا كيتعامل مع داك الصهريج ممكن انه يزلق. الرواية اللي كدور تقول لك اودي بانه المراة زلقات، جا الراجل ديالها بغى ينقذها، دخلتها هو تلاح بقى تما. جاو الابناء تيشوفوا والديهم تا هما راه تما تيغرقوا، جاو تا هما تلاحوا بقاو تا هما تما. جا الجار تا هو بغى ينقذ، بغى يعاون، ما صبرش، ما قدرش، العاطفة تما كتحرك، انا كتشوف الناس كتقلى تما تتغوت، تلاح تا هو بقى تما. ودخلنا عليكم بالله دابا، واش هذه ماشي السذاجة؟ ودخلنا عليكم بالله دابا، واش هذا ماشي حدث مجاني، ماشي ارواح مجانية كتمشي؟ ودخلنا عليكم بالله، واش ماشي خاصنا اعاده النظر في القوانين وفي الشروط وفي الحوايج اللي منظمة لهاد الامور هذه؟ راه السياج لا يكفي، راه الحادث ممكن انه يوقع، راه عادي انه يزلق شي واحد في شي صهريج، لانه عادي راه كنتعاملوا مع داك الصهريج وعادي انه يزلق شي واحد. اللي ما عاديش هو انه بنادم يكون تما وما يلقى فين يشد، صافي من بحال كاينه في البحر. لا يعقل هاد الامور اللي تنسمعوها، لا يعقل هاد العشوائية باش غادا الامور، لا يعقل انه شي حوايج عندنا في هاد البلاد ما منظمة ما عليها ما عجيب، عجيب جدا، وانه الامور كتمشى هكاك، ما كاين لا توعيه في هاد الجانب، ما كاين لا. خليني دابا من سرعة الاستجابة ديال الوقاية المدنية، وانهم خصك تصوني وتسنى ساعة وما غايجي واحد حتى يموت اللي مات، حتى تدفن اللي دفن، حتى صافي داكشي يديروه الناس، عرفتي داكشي ديال تمشي تجيب.